السلام عليكم، جبت لكم اليوم la recette تاع تيراميسو على شكل ايس كريم اللي درتو انايا في bol. نبداو. اول حاجة نسحقوا la crème liquide، لازم تكون باردة مليح. نديروا لها قهوة سريعة الذوبان. كاش على بالي بلي بونال عندهم قهوة سريعة الذوبان، المهم ما تنساوش المقاطعة. درتها فوقها، نخلطوها مليح بال batteur حتى تطلع لنا شوية. شوفوا هنا زدت لها زوج علب petit suisse اللي ننصحكم ديروه، صح هو اختياري بصح نقص لها بزاف في الحلاوة. ونزيدوا لها حليب محلى مكثف. شوفوا لي ويتباع عيان، تسمى انا خدمته في الدار والوصفه حطيتها لكم، تسمى تقدروا تخدموها وحدكم بلا ما تشريوها ويجيكم خير على تاع برا الف خطره. نعاودو نخلطوها مليح بال batteur حتى يتجانسوا كامل المكونات. دوك تشوفوا كيفاش تولي. شوفوا ماشي تولي حاكمه روحها كيما كي نطلعوا la crème fraîche وحدها، تولي شوية خفيفة سائله. هنايا مع الاسف ما تسجليش المقطع، بصح حكمت les boudoirs غطستهم في القهوة اللي كنت درت لها مغرف سكر وبلاصيتهم في هذا الاناء. واذا درتو في اناء وحبيتو تقلبوه الايس كريم تاعكم لازم ديروا له papier film باش يتنحى، sinon ما يتنحى لكمش. المهم درت فوقها طبقه تاع الكريمة، ودوك هنا في الوسط زدت les boudoirs هادوك قسمتهم اطراف صغيرة وراني نحطهم في الوسط. راني bien sûr نغطسهم في القهوة. هنا ديروا الكمية اللي حبيتو، انا شوفوا شحال درت. نعاود نغطيهم من الفوق بالكريمه، ديروا طبقه مليحة تاع الكريمة حتى المهم يتغطاو كامل. نسويوها، نستعملوا ملعقة ولا spatule كيما حبيتو، سويوها مليح باش ماشي جهة تكون طالعه وجهه هابطة، كي نحطوها في الطبسي تجينا سوا سوا. ندخلوها تجمد من الاحسن ليلة كاملة ولا على الاقل 8 سوايع. هنا كيما راكم تشوفوا خرجتها باش ديموليتها، درت بالسيشوار من برا وقلبتها تنحات، رشيت عليها من الفوق الكاكاو وهذا ما كانت واجدة. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة parce que صح بزاف بنينه وفيها ال goût تاع التيراميسو بفضل القهوة و les boudoirs اللي درناهم. قولوا لي واش من وصفاتك وحابين ندير لكم. المهم ما تنساوش تابوني وبقاو على خير، نتلاقاو في الوصفة الجاية ان شاء الله.